Salut mes chers élèves, j'espère que vous allez toutes et tous bien. في هاد لا فيديو بالنسبه للثالثه اعدادي غادي نكملوا الدروس. قلت لكم غادي نبقى نخدم معكم ورقه بورقه في الكتاب حتى ما يبقاش عندكم مشكل في المحلي. كاينين شي دروس ساهلين، كاينين شي دروس صعاب، خصكم تتبعوا من الاول ومن بعد غادي نبقى ندهم لكم في بلاي ليست. بالنسبه اللي ما كانش شايف الدروس الاولين غيبقى يقلب حيت داكشي عندي مخلط. كنخدم لي نيفو كاملين، سبعة الثامنه التاسعه سانكيام، كنحط سيزيام، كنحط حاجات اخرين جمال، يعني كنحط بزاف د الحاجات. ما تقلبوا ما تلقاوش. انا غادي نقاد لكم الدروس في بلاي ليست ديال التاسعه نديرهم بوحدهم، سانكيام بوحدهم، كل دروس بوحدهم. في هذا الدرس هذا كيف ما كتشوفوا حنا مازال في لا سيكونس 3. سيكونس 3 هي اول سيكونس غتبداو بها. شفنا لاكتيفيتي ديال لونغ الاولى كان فيها لي جونغ ديال لا لتر، يعني ادمينستراتيف، انواع الرساله الاداريه، مثلا طلب عمل، طلب تسجيل، طلب، كان عندنا بزاف. دابا عندنا اللونغ الثاني. هاد الدرس اللونغ الثاني هانتوما تشوفوا العنوان ديالو، هذا كيكون في الامتحان الموحد، كيكون في القسم وكيكون حتى في المحلي. العنوان اذا هذا هو العنوان اللي ستارت عليه. غتصبروا معايا واحد شويه على الكاميرا، راه من بعد غادي نزومي لو تكست، ما كتبانش واضحه بزاف. من بعد نشوف المهم شي كاميرا اخرى ولا من التليفون ديالي، من التليفون. دونك هنا العنوان اوتوريزي. اوتوريزي هي كتعطي لوتوريزاسيون، الاذن. دير جمله مثلا شي واحد كيقول لك اسكو جو بو سورتير، وي tu peux sortir، تقدر تخرج. اذا هاد وي تقدر تخرج هذه راه لوتوريزاسيون، يعني عطيتيه الاذن. وعندنا اكسبتي. اكسبتي كتوافق. اكسبتي هي هذه ديال اوتوريزي، ولكن حنا غادي نشوفهم علاش قلت ثلاثه، ما نشوفوش اوتوريزي، نشوفو دوموند دوموندي اون اوتوريزاسيون، نشوفو طلب اذن، يعني يلاه كتطلب الاذن. هي ديال اسكو جو بو، واش نقدر، يلاه كتطلب اذن. اما كي اكسبتي كيوافق ليك، اما غوفوزي كيرفض ليك. اذا نتوما في الامتحان غادي يكون عندكم جمل. وهذا الدرس هذا فين كاين فيه مشكل وفين صعيب في الامتحان المحلي ولا في امتحان القسم كيتحط على شكل طابلو. هذاك الطابلو غادي نخدمو معكم في الدرس. دابا باش تكونوا واضحين غادي نخدم معكم الدرس، التمارين، الاسئله نشرحوهم نجاوبوا عليهم. عندي الفيديو اخر باش هذا الفيديو ما يطولش بزاف، تكونوا خديتوا بعدا ديجا فكره. عاد نحط داك الامتحانات ولا الاسئله ولا التمارين في هذا الدرس هذا اللي كيتحطوا في الامتحان. عاد نعطيكم حاجات اخرين، هذوك هما اهم حاجه دابا تتفهم الدرس، ولكن حاجات اخرين مهمين. حنا دابا ندخلوا للدرس باش تفهموا شنو كنقول. هذا هو لو تكست اللي عندنا. اول سطر شنو كيقول لك؟ ا لونطري دان بارك. دابا ديك كيعطيونا جمله عاد نفهموا، عاد ندخلوا للديالوج. قال لك الدخله ديال لو بارك، بارك يعني بحال كيكون فيه كلشي، لا فوار، المهم كيكونوا فيه بزاف د الحاجات. لا كيكون فيه، لا كيكون فيه، المهم ان جون بارل او غارديان، واحد الشاب هضر مع الغارديان ديال داك البارك. ها هو دابا نشوفوا الديالوج اللي دار بيناتهم. لو جون، اول واحد يهضر هو الشاب. لو جون كيهضر: مسيو pouvez-vous m'autoriser à visiter le parc؟ قال له واش تقدر موتوريزي تأذن ليا افيزيتي نزور لو بارك، هذا البارك هذا. هذه يعني شنو يكون لكم امتحان يقول لك استاذ عطاني مثلا جمله فيها طلب اذن. طلب اذن هي دي بوفيفو، ولكن ما كاينش عهادو. حنا نشوفوا الطابلو ديال جوغوتيان القاعده تلقاو فيه بزاف. وانا غادي نخلي لكم، سمعوني مزيان، غادي نخلي لكم في هذا لا فيديو اللين ديال واحد الدرس كدايره فيه الجمل ديال الموافقه، جمل ديال الرفض، جمل ديال طلب اذن، ولا جمل الموافقه وجمل ديال الرفض في هاد الجوج هادو. حيت نهار في القسم الاستاذ يقول لكم جيبوا لي من غير هادشي اللي عندنا في الكتاب جمل كتدل على الموافقه، وانا كاتب واحد الجمل ولا كلمات واعرين، يعني كلمه ما فيهاش جمله طويله بحال هكا بوفيفو، ساهله ديال الموافقه وساهله ديال الرفض، ساهلين ومن غير الكتاب، يعني باش الاستاذ يكون كيهضر انت تعطيه جمل اخرين، تعطيه كلمات اخرين، يعني تبان انك فاهم الدرس. انا غادي نخلي لكم اللين ديال هذا الدرس، عنده علاقه بهذا الدرس هذا، درتو بوحدو باش تستافدوا منه. بغيتش نولي نعاود نكتبو حيت ديجا انا مصايباه. دونك نشوفوا لو غارديان شنو قال له. وي فو بوفي انتري، اذا شنو وافق ليه، قال له وي فو بوفي تقدر تدخل، اذا عندنا اكسبتي. لاكسي او بارك، قال له يعني الدخول للبارك اي اوتوريزي او فيزيتور، انه اوتوريزي للزوار، فيزيتور مسموح. لو جون شنو قال له عاوتاني، يطلب الاذن، قال له
est-ce que je peux prendre des photos؟ واش نقدر ناخد تصاور؟ هو طلب الاذن بعدا. شنو قال له لو غارديان؟ وي بيان سور. اذا شنو دار لا غارديان؟ اكسبتي، وافق. نتوما راه الاستاذ يقول لكم لا بغيتي توافق شنو تقول؟ نتوما كلكم تقولوا وي، راه ما كايناش هي وي. فهاد الفيديو فهاد اللي غنخلي لكم جمله الموافقه ما كتبانش لكم وي، كاينين شي حاجات اخرى من غير وي، تقول وي بيان سور داكور بوسيبل صافي كتسكتوا كتبلوكاو. اذا نعطيكم واحد المجموعه ديال الكلمات في هذا الفيديو اللي تشوفوا في صندوق الوصف، غنحط لكم اللين ديالو. لو جون عاوتاني يطلب منه الاذن، قال له جو بو بروندر. هنا كتشوفوا طلب الاذن كيتغير. في الاول قال له بوفيفو، حيت هما عبارات ما يمكنش حتى الامتحان يقول لك استاذ طلب الاذن مثلا ما نهضر مع ديال الناس تبقى تكتب جو بو. كاين بزاف د العبارات اللي طلب منهم الاذن، ولا يقول لك مثلا وافق ليا غتبقى تقول لي مع وي الا خصك تكون حافظ مجموعه الكلمات ديال الموافقه، مجموعه الجمل ديال طلب الاذن وهي غاده. يعني في كل طلب اذن كتغير الجمله ديالك. قال له جو بو بروندر مون شيان، يعني نقدر ناخذ معايا لو شيان ديالي. شنو قال له لو غارديان؟ ديزولي، يعني هنا شنو عندنا؟ ريفوزي، الرفض، ريفوزي رفض. لي زانيمون دو كومباني ne sont pas autorisés ici. قال له لي زانيمون ما مرخصنش ليهم يدخلوا هنايا. لو جون اي بور لي بوissons، وبالنسبه للسمك je peux pêcher quelques-unes dans le lac. Et pour les poissons je peux pêcher quelques-unes dans le lac. يعني قال له بالنسبه للسمك je peux pêcher، واش نقدر نصيد شي وحدين من هاد لو لاك هذا يعني اللاك. لو غارديان شنو قال له؟ absolument pas. شفتوا في الاول شنو قال له؟ قال له ديزولي. دابا بدلها، ما بقاش كل ما يقول ديزولي، قال له لا absolument يعني مطلقا لا. il y a des espèces en voie de disparition. قال له كاينين هنا شي نوع في طريق الانقراض، يعني ما يمكنش انت تصيد، يعني ما مسموحش ان اللي يدخل اللاك يبدا يصيد الحوت. عاوتاني سولو لو جون قال له ايج لو دروا، واش حتى هذه كنطلب بها لوتوريزاسيون. الجاي درت ليها لانفيرسيون سوجي قلبتها. ايج لو دروا، واش مسموح ليا دالومي لو فو، نشعل العافيه بور بريباري دو كوا مونجي، باش نوجد شنو ناكل. شنو قال له لو غارديان؟ نو سي تري دونجورو. يعني هنايا قال له نون بوحده، وقال له يعني السبب هادشي خطير. فو ريسكي دو بروفوكي ان انسوندي، قال له يعني كتخاطر انك بروفوكي تحدث واحد لانسوندي حريق. هنا راه ما بينش لكم كلمه il est aussi interdit de fumer. قال له عاوتاني interdit ممنوع تدخن هنايا. regardez les panneaux. لي بانو هيا نشوفوهم في الصفحه اللور. بانو هما داك اللافتات اللي كيديروهم، داك التصاور اللي كيعلقوهم، ماشي تصاور اللي كيلصقوهم على الحيط، كيكون فيهم يعني ممنوع هادي، ممنوع تدخين، ممنوع تصور، ممنوع هادو. قال له شوف هاد لي بانو هادو. لو جون شنو قال له؟ جو بو ستاسيوني ايسي. قال له واش نقدر نستاسيوني هنايا؟ لو غارديان شنو قال له؟ نو سو ني با بيرمي ايسي، ما مسموحش هنايا. اذا هنا شنو شفنا مجموعه ديال الجمل كيفاش بغينا نطلبوا اذن، ماشي ديك الجمله كامله، عاد الاول ديالها بحال بوفيفو موتوريزي صافي. ولكم انا على حسب الشخص شنو يقول، واش ممكن توتوريزي ليا ودي بوين على حسب شنو كل واحد شنو باغي. اسكو جو بو عندنا شفنا عاوتاني الرفض، ملي كيبغي يرفض شنو هما الجمل اللي كيقول، وملي كيبغي يوافق شنو كيقول. هذا هو الدرس اللي عندكم. هو في الامتحان كيتعطى على شكل طابلو بطريقه اخرى، هذيك الطريقه هي اللي كتدوخ، يعني كنت شويه عندك الفرنسي ما هكا عيانه شويه كتوحل ما كتعرفش هذه، ولكن غنخدم فيهم تمارين بزاف، ندير فيديو ندير فيه شي بزاف ديال التمارين حتى ما يبقاش كاين مشكل ان شاء الله. دابا ندوزو شنو للاسئله. دونك هنايا عندنا اول سؤال جو كوش لا بون ريبونس، يعني غتكوشي دير علامه، ضع علامه. عندنا شفتوها هاي لا سين سو باس. دابا كيسولك قال لك هاد لا سين، هاد الحدث هذا اللي وقع، هاد المشهد هذا اللي وقع سو باس، يعني فين وقع، فين داز لينا اللي تحت منها. دون ان زو، في الاولى زو هي حديقه الحيوان. دون ان بارك، واش في لو بارك، ولا دون اون ايكول. نتا تكوشي لا بون ريبونس. اذا هاد الكونفرساسيون، هاد الديالوج اللي كان بيناتهم، هاد لا سين فين وقعت لينا دون ان بارك. اذا غنكوشيو لو بارك. بي نشوفوا بي اللي تحت منها لي بيرسوناج سون. هاد لي بيرسوناج هاد اللي كانوا كيهضروا قالك شكون هما؟ سون دو زامي اللي تحت منها، دو زامي جوج الاصدقاء، ولا ان بروفيسور اي ان اليف استاذ وتلميذ، ولا ان جون شاب اي ان غارديان والغارديان.
اذا الجواب صحيح شكون اللي كانوا عندنا هنايا كيهضروا؟ هو واحد لو جون و ان غارديان. سي لان دي بيرسوناج، قالك واحد من هاد لي بيرسوناج شنو كان كيدير؟ راكونت دي في، كان كيحكي لنا احداث دي في، ولا دوموند لوتوريزاسيون، دوموند كيطلب لوتوريزاسيون الاذن، ولا ديكري كيلكو شوز، ولا كيوصف شي حاجه. اذا هذاك لو جون شنو كان كيدير؟ كان كيطلب الاذن، دوموند لوتوريزاسيون، دوموند لوتوريزاسيون. جواب صحيح. نشوفوا دابا التمرين الثاني تحت منه هاد لو طابلو. شوفوا السؤال الثاني شنو كيقول لك؟ جو ريليف، استخرج دون لو ديالوج، فداك الديالوج اللي كنا كنقراو، لي زيكسبرسيون زومبلويي بور، داك العبارات اللي كانوا تما مستعملين بور. ونشوفوا في الطابلو الاولى هادي دوموندي اون اوتوريزاسيون، قالك جبد من داك الديالوج اللي كنا كنقراو العبارات اللي كان دوموندي، كان كيطلب بهم لوتوريزاسيون، حيت راه كانوا بزاف العبارات. اذا انا غنكتب لكم العبارات هنا اللي كان كيطلب بهم هذاك لو جون الاذن، طلب الاذن اللي يلاه كان كيطلب بهم. اذا هادو هما العبارات اللي كان كيطلب بهم داك لو جون. الاولى مسيو بوفيفو موتوريزي، يعني واش بوفيفو تقدر، فو بوفي لانفيرسيون سوجي موتوريزي تاذن ليا، وكتكمل الجمله على حسب. ولكن هذه هي العباره اللي انت خاصكم تحفظوها، هي اللي غتبدا بها على حسب شنو يعطيك الاستاذ الوضعيه. ولا اسكو جو بو وكتكمل الطلب ديالك، ولا جو بو تكمل الطلب ديالك، ولا كتقول ايج لو دروا، واش عندي الحق لو دروا دو، وكتقول شنو بغيتي. اذا دابا ندوزو للحاجه الثانيه. غنشوفوا دابا قال لك اكسبتي اون اوتوريزاسيون، نشوف دول الجمل اللي هذاك لو غارديان كان كيقولهم باش يوافق. يعني شنو هي العباره اللي كتقول انت باش كتوافق؟ اكسبتي كتوافق اون اوتوريزاسيون اذن. هما هادو العبارات اللي وافق بهم لو غارديان. شنو كان كيقول له؟ قال له مره واحده وي فو بوفي، تقدر، ونتكمل الجمله على حسب شنو. والثانيه قال له وي بيان سور. اذا دابا نشوفوا الثالثه، refuser une autorisation كترفض، refuser كترفض. شنو الجمل اللي رفض بهم؟ قال له désolé, absolument pas, non, non ce n'est pas permis، قال له هادشي غير مسموح. اذا دابا هنا ملي كتدوروا للصفحه 28 شوفوا السؤال الاول قال لك سؤال 3 جو كومبليت لو طابلو بار دوطخ زيكسبرسيون. قال لك عندنا واحد الطابلو دابا غنقراوه من بعد ديال جو روتيان. عطينكم فيه عبارات ديال طالب اذن، عطينكم عبارات لا بغيتي توافق شنو تقول، وعطينكم واحد المجموعه ديال العبارات لا بغيتي ترفض شنو كتقول. شنو السؤال 3 شنو كيقول؟ قال لك عطيني جو كومبليت لو طابلو بار دوطخ، قال لك عمر داك الطابلو زيد بعبارات اخرين. يعني الاستاذ يطلب منك نهار الامتحان ولا في القسم ولا بحث تجيب عبارات اخرين من غير هادشي اللي كاين في الطابلو. هذا هو اللي قلت لكم. انا غادي نخلي لكم اللين ديالو في صندوق الوصف، جمل عاطيهم ديال لا بغيتي ترفض من غير هادشي اللي هنايا، بغيتي توافق اتسيتيرا. ندوزو دابا للسؤال 4. جو باغ، يعني غتشطب على لي بانو. هادو هما لي بانو اللي قلت لكم كيلصقوا، هادو هما لي بانو كي نو كوريسبوند با او ديالوغ. ديالوغ قال له هنايا لي بواسون ممنوع، دار له الكاميرا ما يصورش ممنوع. هادشي قال لك هنا في الاول قال له اسكو جو بو بروندر دي فوتو، واش نقدر نصور هنايا؟ قال له وي بيان سور. هنايا الفوتو حتى هي مصورينها لينا وضاربين عليها. اذا ما هذه كانت اوتوريزي، يعني قال لك غتشطب على غير هذوك اللي ما كاينش في الديالوج ما علينا. دابا هنايا نشوفوا الطابلو، هذا هو جوتيان وهذه هي القاعده. فيها عبارات دوموندي. في الاولى شوف الخانه الاولى فيها بور دوموندي اون اوتوريزاسيون، قالك باش تطلب اوتوريزاسيون ولا اون بيرميسيون. بيرميسيون هي اوتوريزاسيون هي الاذن. هما عاطينكم واحد العبارات، شوف الجهه الاولى ما كيبانوش مزيان. جو فو دوموند لا بيرميسيون دو. انا غنقرا هادو اللي لتحت غنقراهم بالترتيب. اللي عنده كتاب راه يشوف كتاب حيت هادشي ما واضحش. جو فو دوموند لا بيرميسيون، كنطلب منك لا بيرميسيون دو. صافي هذه اللي عيطاكم الاستاذ يحفظوا. انا الطابلو انا كنعطيه للتلاميذ ديالي يحفظوا العبارات ويجيبوا لي عبارات اخرين ونشرحوهم ونهضروا عليهم ونستعملوا شي حاجات من غير هادشي اللي كاين هنايا، يعني باش يزيدوا يجمعوا بزاف ديال الفوكابولير، بزاف المصطلحات، بزاف ديال لي زيكسبرسيون. هنا كنطلب منك لا بيرميسيون دو على حسب وضعيه اللي غنعطيهم. ولا لتحت اللي تحت منها اسكو جو بو، واش نقدر سيل فو بلي عافاك. اللي الثالثه بويج، يعني واش نقدر حتى هي بويج. جو بو لانفيرسيون بويج. اللي تحت منها بوغيج، يعني في مصرفه في كونديسيونيل. بوغيج اما كتصرفها في فيوتور اما كونديسيونيل، يعني يلاه كتمنى. وكتبقى غادي هابط بحال هكا كتعزل اللي عجباتك. شوفوا الخانه الثانيه فيها بور دوني لا بيرميسيون، باش كتعطي لا بيرميسيون هنا باش كتطلب
لا بيرميسيون هنا باش كتعطي لا بيرميسيون هي اكسبتي. هاد الخانه الثانيه هي اكسبتي. انا ما غاديش مثلا نشرح لكم كلمه بكلمه. هادو جمل عبارات عباره عن نشرحها طوال الفيديو، ما بغيتوش يطول اكثر من هكا. الجمله اللي ما عرفتوهاش خليوها لي في الكومونتير نكتبها لكم بالعربيه، ولا عندكم ديكسيونير كاين جوجل كاين ترجمه، زعما باش بلا ما نطول عليكم تقدروا ترجموا بوحدكم. والخانه اللي بقات الثالثه هي بوغ ريفيزي، ملي كتبغي ترفض ها هما العبارات اللي كنقولوهم. نتوما ديروا هكا تراديكسيون بوحدهم وتعزلوا الساهله اللي عجبتكم تحفظوها. عندنا امتحان ملي كيعطيكم الاستاذ الطابلو اللي قلت لكم غنخدموا معاكم كيكون مثلا فيه 4 ديال غوفيزي 4 ديال اكسبتي، اذا انت خصك تكون حافظ 4 ديال العبارات، ماشي حافظ عاوي وجالس تتسنى وي وبيان سور داكور ايفيدام، كاين بزاف الرفض عاوتاني بزاف. اذا ما تنساوش هو صندوق الوصف غنخلي لكم هذاك لا فيديو اللي فيه العبارات.